يعني صار أشوى إلا واحدة اللي هي كانت فاقدة وعيها فعلا. إنها شايفين سهيل الحسن هذا اللي بيقولوا له النمر الوردي حقق معي 3 أشهر. سهيل الحسن ما خلى بنته اغتصبها، أخذ واحدة من الزبداني. بعد ما أخذها اجت شيله، خلصين عليها مو قتل قد ما مغتصبينها. قلت له يا أمي هيك صار معي وهيك صار معي وهيك، ما تتفرجي. قمت أصير أخبط على الباب، والله للعن أبوكم يا كفرة يا خنازير يا ما خليت. قام يأخذني على رئيس الفرع اسمه غسان اسماعيل. قال له أخذها قطعها شقفها اذبحها، اللي بدك إياه ساوي فيها. قام يعبرني على غرفة، شفت المصلخ هذا اللي بيذبحوا فيه الخرفان والجداية وهالهذا، خذونا وانهن 10 خوازيق. الشباب قاعد، اللي طالع خازوق ومن هو، اللي طالع خازوق ومن هو، كلهم الدم تحتيهم هيش. واحد قاعد بيحتضر بده يموت، الله شب ما بيجي عمره يعني يا 20 يا 22 سنة. جديت عركبي قدام هالشب بضبط يديه، قلت له وك يما روح الله يرحمك. صرت اهتف له، اجى ضربني على رقبتي، هذا هي بعدها موجودة هيك. حطيت راسي بحضن هاللي قاعد يموت، والله على ما ميت فقد. أخذني والله قام يفوتني على هالغرفة، فيها بطلع 70 بنت. واحدة اسمها شيماء، يا ما شو مسوين بيها. الثانية عمرها 16 سنة. رئيس السجون هناك اسمه أحمد عليا، ما كانش تفوت بنت إلا هو يعريها ويغتصبها بالمكتب تبعه. هاي بال215 بالشام. أم رياض مرة محترمة، معها 4 شباب، كلهم شباب مو صغيرة بالعمر، بس إذا بتشوفيها ما بتقولي عمرها 30 سنة، حافظة لكتاب الله. فاتوا علينا والله نهارها خميس 4، طبعا كل يوم يفوتوا علينا 4. طلعوا بهالبنات مين أحلى وحدة بدهم إياها، شلحوا أم رياض. أنا وقتها كنت مكسورة، اللي بطلع شهر قاعد ما بقدر أقوم، قاعد بزاوية مثل هالزاوية. يوم شلخوها قامت تيجي تخبى وراي، قمت أقوم، نسيت إني مكسورة، وقفت هي وراي. يشهد الله شلون الجبل اللي بالأرض حدا بيقدر يزيحه، ما قدروا يزيحوني. هيك ظافرنا. يوم يقربوا بدهم يطولوها من وراي، شلختهم شلخوني، ما قدروا يزيحوني عنها. آخر شيء انقهر مني، انقهروا. كل واحد بارودته معه، حاط حربة براسه البارودة هيك مثل السكينة. قام يضربني هون، الدم ينزل مثل الشلة من تحت الباب عبرة، طلع الدم وأنا ماني حاس ولا أنا شايف. البنات يصرخوا. كل شي حكيته ما في عذاب، وما أدراكي شو يصير بالليل يا دكتور. ينقوا الحلوات يطالعوا لفوق. هاد التختين حاطط طاولة، طبعا حاطط فيها موالح سكر جميع أنواعه، يتم اغتصاب البنات. بده يفرجينا شو معنات الحرية. على هي الحرية. اغتصب لرفيقتي قدامي، اغتصب رفيقتي الثانية كانت حامل، من كتر ما صار الاغتصاب بتدوس على بطنها ولدت، كان إلها 7 أشهر.
ونص حامل. طبعا أنا شفتها كيف ولدت قدامي، ما حد قال لي. أنا لو حدا قايل لي بجوز أنا أقول له هذا الحكي مو مزبوط. أنا شفتها بعيني، تم اغتصابنا كلياتنا. يا رب نسيني، ما عم بنسى. قدام كل المعتقلين، حتى واحد طلق راسه وصاح، هو قال هو عم بسيح، طلع خالص بروحه، قاموا رشوهم كلياتهم. حاول كده بقول يا رب نسيني، يا رب نسيني، يا رب نسيني، ما عم بنسى. انا اللي شفته جوا بتمنى كل معتقل تطلع والله يفك كل اثر معتقل، لانه اللي جوا صعب انه يوصل. ما قلت لك صعب.